اليوم كاين المنتخب ديالنا، ونهار الاربع كاين المنتخب ديال الجزائر. الجزائر باذن الله اللي ماشي اول مرة كتلعب في كاس العالم. الجزائر لعبت في 82 في كاس العالم، ولعبات في 86 في كاس العالم، ولعبات في 2010، ولكن من 2014 ما لعبتش الجزائر كاس العالم. يعني هذه تقريبا bon، الشباب اللي تزادوا في عام 1900 و 2014، اليوم كاين بعض الاخوان في الجزائر اللي ما عمرو شاف المنتخب د بلادو في كاس العالم. اليوم كاين جزائريين اللي ما عمرهم شافوا المنتخب د بلادهم. اللي عنده اليوم 15 عام في الجزائر و16 عام راه ما عمرو شاف المنتخب ديال الجزائر في كاس العالم. ولكن حتى هما نتمنوا لهم حظ موفق، خصوصا وانهم طاحوا في واحد المجموعة سهلة ما فيها حتى شي حد، فيها غير الارجنتين والنمسا والاردن. الارجنتين راكم عارفين في الجيب، يعني المنتخب الارجنتيني بالنسبة للمنتخب الجزائري في الجيب عادي جدا، حيت ميسي ما بقاش كيلعب كره. والمنتخب الاردني راكم عارفين بالنسبة للمنتخب الجزائري. وبطبيعة الحال المنتخب ديال النمسا ماشي شي حاجة مقارنة مع المنتخب ديال الجزائر. Donc عطيتكم bon، المغرب demi-finaliste كاس العالم. الجزائر في التاريخ ديالو احسن نتيجة كانت في 2014 لما تاهل للدور الثاني، وكان خسر، بالمناسبة خسر مع المنتخب الالماني. Donc المغرب والجزائر منتخبين اللي اليوم غاديين يمثلوا بطبيعة الحال شمال افريقيا. حنا لاعبين اليوم وهما لاعبين نهار الاربعاء. نبداو بعدا باللي لاعب اليوم. الخوت، نتمناو لهم حظ موفق. ورايكم في اليوم، بغيت رايكم اخوتي، اش كيبان لكم؟ واش غاديين ولا غاديين؟ على بركة الله. الكراغيله، سيروا اخوتي حتى من بعد. على بركة الله، تفضلي يا لاله. حاولوا الخوت تجمجموا، حاولوا تجمجموا. اليوم داوين على المغرب، ما داوينش على شي حد اخر. حتى الاربع واجيو، حتى الاربع واجيو. السلام عليكم الخوت، ما تنساوش ال partage قبل ما حدنا يلاه بدينا، ال partage والجمجامه ورايكم في المنتخب اليوم باذن الله والنتيجة المتوقعه. وانا عارف بانه بزاف اليوم غيشجعوا البرازيل. برافو عليكم، شجعوا خوتي في الجزائر، شجعوا البرازيل، شجعوا البرازيل. فروحي، تعرف تشطح الصومبا؟ تعرف تشطح الصومبا؟ العشية يديروا لكم الصومبا البرازيل، يديروا لكم الصومبا. البس برك، البس برك كيلوطا باش يديروا لك الصومبا. كنعرف نشطح داكشي اللي كتشطحوا الريميتي. البس برك كيلوطا، البس برك كيلوطا. اتفرج، هبط تفرج في المنتخب مع 11 ان شاء الله. هبط تفرج وشجع البرازيل، سير شجع البرازيل اخويا. هادو باقي ما بداش الماتش اخوتي، واش واقع لهم اليوم؟ يا وليدي غتشجع البرازيل. احنا شوف، حنا غنخليوكم منين يكون لاعب المنتخب المغربي كل مرة تشجع بلاد، مرة تشجع السنغال، مرة تشجع اثيوبيا، مرة تشجع البرازيل، مرة تشجع البرازيل، مرة تشجع ميريكان. حنا المغاربة غنخليوك اخي الجزائري كل مرة تشجع منتخب باذن الله. الخوت، رايكم في المنتخب؟ يلا شجع اخويا اللي بغيتي. رايكم اخوتي في المنتخب اليوم، في نظركم شنو النتيجة اللي غيقدر يدير المنتخب؟ لا غالب الا الله، ما عندي اخوتي ما ندير لكم. المغرب اللي لاعب، منين تكون اخويا لاعب البلاد ديالك مرحبا بك اخي، مرحبا بك اخي. السلام عليكم. واحلين هنا، حنا واحلين هنا، حنا واحلين هنا، لاعبين وغتفرج وغتشجع البرازيل. السلام عليكم. السلام عليكم السي رضوان، مساء النور. تحياتي لك وتحية للمغاربه. تحياتي اخويا. صاحبي، هاد القروضه تقول لهم ما تطلعوش وتيجوا، ما عندهمش النفس اصاحبي، مدلولين. دل صاحبي، والله الا دل، ناري ناري ناري. واش عمرك انت في حياتك سمعتي بعدا كاين شي شاب بحال هكا؟ انا عمري ما سمعت هذا العجب هذا. دابا شوف، هو من حقه يشجع البرازيل. ولكن لا، ولكن علاش يطلع دابا؟ تتقول لي انت دابا حنا هذا، دابا حنا بيطلعوا غير المغاربة. لاش يطلع ولا شي؟ دابا راه دابا شوف، راه ما كرهش. عرفت، واحله ليه، واحله واحله هذيك، وال sirop ما كاينش والماء ما كاينش. ويني مشكلة هذه، والله الا مشكله. رايك، قول لي اش بان لك اليوم في المنتخب؟ 2-0، 2-0، غادي الماتش غادي يكون قاصح شويه. اليوم القجع غيقول لهم 2-0 ان شاء الله. واه، 2-0 غادي تكون، فهمتي. اقجع سمعتو قال لك راه هاد الفرقة عندنا تقدر تمشي بعيد. قال لهم هاد الفرقة عندنا غادا تدي كاس العالم. هي قالها، هو راه كوايري، راه قايلها كوايري، ماشي قايلها شي واحد ما تعرفش الكره. القجع قال لهم غنديو كاس العالم قريبا. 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 غادي نديو، قال لهم، قالها. وعرفتي باش تيقولها كوايري دابا، راه ماشي قالها من والو، دابا تيقول شي واحد تيلعب كره. دابا يعني هو وسط هذاك الشيء تيبان ليه اش كاين. واش كتظن دابا القجع يكون شاري اليوم الماتش؟ غادي، ايه، غادي يكون، غادي يكون، ولكن ما سمعت انا ما دافعش بزاف، دافع شي شويه. دافع على التعادل وقيل اليوم. لا، دافع على الغلب، ولكن دافع، قال لك سمعت شاري شي سلعه من جهتنا، من جهة الحدود، سمعت هذاك الشيء ديال جايب شي سلعه من تما مصيفطها لهم، مع قال لك البرازيلي عزيز عليهم الصامبا وهذاك الشيء، ومصيفط لهم شي سلعه من تما. ونتمناو واخا 2-0 المغرب ان شاء الله. 2-0، 2-0. بعد كي تيقولوا لها كاع مشات لنا من 2-0، كيف نديرو؟ الله الوطن الملك. الملك، عاش الملك. الملك. تهلا فراسك السي رضوان، الله يسر الامور. هبط جمجم، ما حد باقي انا الوقت. راه تنجمجم، انا راه دابا تنتفرج وتنزم تندير تنجمجم ليك، تنتفرج في هذيك الصريصره لعبه مع دوك. انا بغيت صريصره تعطيهم شي ثلاثه. لا، وشوف، حنا ماشي مشكل، دابا قطر خليتها في الشوط الاول خاسرة بواحد، دابا شحال دايره؟ هي راه فلتو اصاحبي، باقي واحد، ولكن فلتو البيوت كتار. الله يعاونهم، تحياتي لك. الله يعاونهم، تحيه، السلام عليكم، الله يعاونكم. عاش الملك، الله الوطن الملك. عاش الملك، الله الوطن الملك. وديما المغرب، ديما مغرب. ديما المغرب، الله يبارك في عمر سيدي. تحياتي. السلام عليكم. الله يحفظك. الخوت، اليوم الرقية الرقية الرقيه، السلام عليكم. السلام خويا رضوان. تحياتي اختي. تحياتي لك اخويا، اش اخبارك؟ لاباس؟ الحاجة والحاج؟ الحمد لله. راك منور دايما. الله الوطن الملك تلموت. كثري الرقيه، كثري من الرقية الرقيه. الله الوطن الملك، الله الوطن الملك، وعاش الملك. الله ينقص من عمر المغاربة كاملين ويطول في عمره. امين يا ربي، امين. الله يعطيه صحيحته ويشافيه. امين يا ربي، امين. وحنا جنود مجندين ورا سيدنا. امين ان شاء الله، باذن الله. الله يحفظكم. شوف اخويا رضوان. اختي. دابا انا غادي نقول لك واحد الحاجه، ال live ديال اليوم مغربي 100%، ال live اليوم مغربي 100%. عافاكم اولاد ميلوده واولاد الهوك، اولاد لا شوف، لا تا هما من حقهم، لان راه لاعبين نهار الاربعاء، دابا هما راه كيتمناو ان حنا نخسروا، ومن حقهم، تا هما من حقهم. يا خويا من حقهم. يتمتع. ولكن حنا فرحانين، حنا فرحانين ان شاء الله بالفوز. وإلا ربحنا ان شاء الله عندنا ال live مع الوحدة باذن الله. اه صافي. شوف، انا ما اشوف، انا كنقول لك، انت كتقول لهم اودي حنا بغينا الراي ديالكم، حنا غادي نخليهم يشجعوا كاع الفرق اللي ضد المغرب. مزيانه هذه، مزيانه هذه، انا باغية نخليهم يشجعوا كاع الفرق اللي ضد المغرب تو كان يسالي كاس العالم. ما في خبارك شنو طرا اليوم في ميريكان؟ لا، ما في خباريش اختي. الجزائريين، الله يرحم لكم الوالدين، الا ما بغيتو تبولوا ما تبولوش في المكان العمومي العام. واش نتوما ما كتلقاو ما يدار؟ راه ميريكان هذيك راه ميريكان. واش ميريكان الله الله الله، تحضير تحضير تحضير. رضوان هبطني هبطني هبطني، جاني تحضير، هبطني هبطني. الخوت، اليوم باذن الله لعب المغرب، وها شوف، وانا تنقول لكم اليوم لعب المغرب ان شاء الله، وكلنا غنكونوا مع المغرب باذن الله، كلنا غادي نشجعوا المغرب ان شاء الله باذن الله. يلا au suivant اخواني الكرام، au suivant. وباذن الله المغرب غادي يفوز اليوم ان شاء الله، واللي ما عجبوش الحال شغلو هذاك، اللي ما عجبوش الحال شغلو هذاك.